هذه اشاعات، كلها اشاعات، لا حد يصدق بيها. سيادة الرئيس، المؤسسات الإعلامية في حيرة من التسمية التي تطلق عليك، هل رئيس الوزراء المنتهي ولايته أم الملتصق بولايته؟ اقول لك اوقف اعوج واحكي عدل، لا اخلي وجهك ملتصق بقندرتي. السؤال هو ويكيليكس هل هي حقيقة أم كذب؟ شنو؟ كيفيليكس؟ وهذه هي كلها كلاوات طلعوها الامريكان حتى يشوهون سمعتي قدام الشعب. هسه دي الله شلون سمعة عندك انت ابو السبح قاعد يهنبل على الصحافة وهو اكبر خماط وكذاب، دخل يصطبر لي انا علمه. فهذه كلها امور ما لازم الشعب والصحافة يعيروا لها اي اهمية. العفو، شنو ما نعير لها أهمية؟ أكو مجازر صارت وانتهاك لحقوق الإنسان وفلوس ما ندري وين راحت، ليه هسه الشعب بلا مي وبلا كهرباء؟ دي يلا روح كذب بعد. شفتوا؟ طفأت الكهرباء، انطفأت. وينكم؟ شغل المولدة. اوه نسيت المولدة عطلانة. هاي مشكلة الكهرباء مشكلة ما راح تنحل منها المليون سنة. صراحة يعني احنا تنطفي عندنا اسوة بالشعب، نفس المحنة واتعس منهم. اصلا احنا رابطين المطبخ على التيل وجارين خط من بيت جوارينا، هذا ماكو، هذا بالقائمة المنافسة، هذا قاعد هنا بصفنا لي غاد، لان هذا ابد ما تطفى عنده الكهرباء، الله يستر عليه. خرب عرضك، خل اروح ارجع للكهرباء، هذا فضحني. انا شوي ورطني ويا هذا ابو لسان. ايه جتي الوطنية اجت، شفتوا؟ هذا هو الحكم مالتي، المساواة بين المنطقة الخضراء والمنطقة الغبراء. سيادة الرئيس، وثائق ويكيليكس، قضية الكنيسة والتفجيرات، هذه منو سببها؟ هو اكو غيرهم؟ هم ذول البعثية. بعثي اشرف منكم من نخلصك حشا الجعدة هاي، هسه حكم الخرب للخرب. اوه هم ابو العال، هسه ما تقول لي جابك. وثانيا انت اكبر بعثي. بعثي اشرف منكم من نخلصك. امشي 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 نغل. وانت نغل. يا بدر روح. لا يا كلب يا ابن الكلب، لا تطلع الحيارة من ما قطفها علي، هسه انت تغلب حيارة. لا لا ابو العال، لا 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 لا. لا يا ابن الكلب، لا لا لابوك لا ابوك لا ابو الخلفك. حيل يلعن الله بشاربك، قرد عميل، عافية عافية عليك ابو نعال. يا نعال يا ابن النعال انت. لا لا لابوك لا ابوك لا ابو الخلفك. انا عليه، انا عليه. يا ساقطين يا اولاد الساقطين يا اولاد الهندية. الحكي بيناتنا السياسيين العراقيين ما يراد لهم غير بس ابو نعال. يا نعال يا ابن النعال انت. لا لا لابوك لا ابوك لا ابو الخلفك لا ابو الله يطيح حظك يا امريكا، الله يطيح حظك يا امريكا، ما تجيني تبدين شو من كلب والقوة شو من خرب. ابو نعال، you should find for me ابو نعال and bring him now. I need him now.